احكي يا الراوي احكي حكاية مدى بيك تكون رواية، احكي لي على ناس زمان، احكي لي على الف ليلة وليلة وعلى لون جبنة الغولة وعلى وليد السلطان. حاجيتك ما جيتك ودينا بعيد من هاد الدنيا، حاجيتك ما جيتك كل واحد منا في قلب حكاية. عن أحجية نحكوها في كل لمة، تلقى الصغير يخمم في خدمة والكبير في عقل مية كلمة، عن تراث جدادنا وحكايات زماننا تحاجيها الجد الحفظة في كل قادة. يا دجاجة وين روحتي؟ روحتي جنان الصالة، وشك ليتك ليت تفاح، والنف قلب إيدك يا مفتاح. حاجيتك ما جيتك، انا من داخل وما لقيتش من ندخل. ضو. لا دار. زيدي خمي مليح. كاس. لا هو شيء ولا اكل؟ هو شيء وديما قدامنا. محفظ. لا هواء. زيد خمي مليح. طين. لا مرآة. صح، حاجيتك ما جيتك الجواب هو المرآة. حاجيتك ما جيتك، عن الرجاي حطب وعينيه من ذهب. ليمون. لا شمس. زيدي فكري. نكلوه هذا يا موبي. نكلوه. مشمش. لا هندي. زيدي فكري. بنان. بانك. زيد خمم ليه. من يكون؟ يكون في المزرعة في كل دار. بطيخ. قولوا ما نعرفوش. حاجيتك ما جيتك. حاجيتك ما جيتك والجواب هو القمح. حاجيتك ما جيتك، كل ما هما ما جيت. تليفون. لا سيارة. زيد خمم. حصان. زيدي فكر مليح. الباب. لا انتقل منها جواب. راهو عندنا سكر. دراجة. لا رجلين. صح، حاجيتك ما جيت والجواب هو رجلين. حاجيتك ما جيتك، عن عورة تخيط الكيتان وأطرش يجيب الأخبار وين كان، وهذه حجيتنا للجمهور على اسمه يتنقسم هذا المنظور. الصلاة والسلام على نبينا محمد سيد السامعين والحضور. احكي يا الراوي احكي حكاية مدى بيك تكون رواية، احكي لي على ناس زمان، احكي لي على الف ليلة وليلة وعلى لون جبنة الغولة وعلى وليد السلطان. حاجيتك ما جيتك ودينا بعيد من هاد الدنيا، حاجيتك ما جيتك.